عليكم، مرحبا بكم معايا في قناه حلويات زياد الفاسيه. اليوم ان شاء الله نقدم عليكم تحت طلب العديد من الاخوات اللي طلبوا مني انني نقدم لهم بسطيله ديال الحوت المعتمده عندي. اليوم ان شاء الله نقدمها لكم ونخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير، عندنا نص كيلو ديال القمران، نص كيلو ديال الكالامار، عندنا كيلو ديال الحوت هبره حسب الاختيار، عندنا صوص الصوجا، الشعريات الارز، وعندنا كيلو ديال الميرنو، شويه ديال القمران للتزيين، شامبينيون معلب والشامبينيون اسود، ضماد البنات السمك، عندنا الليمون مصير، الفرماج الاحمر والشرموله، عندنا فيها قزبر معنوس الثومه الهريسه والعطريه وشويه زيت البلديه. غادي نشرملو الحوت اللي عندنا الميرنا والهبره، غادي نوضعهم في لاطه ديال الفران وندخلهم الفران حتى تيطيبوا. عندنا 3 الحبات ديال الفلافل الملونه، غادي نقطعهم طريفات يكونوا صغار. من بعد غادي نقطع الشامبينيون معلب، غادي نرطب الشامبينيون الاسود في الماء يكون غليان، من بعد نقطعو ونتلاقاو مع الطريقه. بالنسبه للطريقه كيف ما تلاحظوا تنقطعوا هذا الشامبينيون معلب قطع صغيره حتى تنكملوا الكميه اللي عندنا. هذا الحوت ديالنا من بعد ما طاب غادي نقطعو طريفات يكونوا متوسطين. وهذه الميرنا حاولوا ما نبالغوش في الطياب ديالو باش ما يفقدش الفوائد اللي فيه. نحيدو السنسول ديالها ونقيوها. بالنسبه للقشور ديال الكرافات تندير عليهم الماء وورق الغار تنديرهم يطبخوا، من بعد تنصفيهم وتنضيف فيهم تنضيف لهم الشعريه الصينيه، تنخليها تتغلى من فوق البوطه حتى تتشرب ديك الماء، من بعد نطفي عليها ونخليها تشرب مزيان حتى تترطب. ناخذ مقله، غادي نضيف شويه ديال الزيت، معلقه كبيره ديال الزبده، غادي نوضع الكالامار ومعلقه كبيره ديال شرمولاد الحوت. غادي نخلط العناصر مزيان ونخليه يتشحر حتى تيطيب. ما نخليوش يطيب بزاف باش ما يقصحش لينا. كيف ما تلاحظوا تيبدا يطيب وتيطلق ديك الماء ديالو. من بعد ما يطيب غادي نصفيه ونحتفظ بديك الماء اللي تينزل منه. بنفس الطريقه وفي نفس المقلاة ندير شويه ديال الزبده، شويه ديال الزيت، غادي ندير القمرون، شويه ديال البصل ابيض، معلقه كذلك ديال الشرموله. غادي نخلي الكل يتشحر على نار تكون مرتفعه باش يطيب دغيا لينا القمرون. اصلا ما خصوش يطيب بزاف. كيف ما تلاحظوا غير تيبدا يطيب تيبدا يطلق حتى هو المرق ديالو. من بعد ما يطيب غادي نصفيه ونحتفظ بالمرق ديالو باش غادي نستعملوا واحد الصوص اللي تجي رائعه في البسطيله ديال الحوت. كيف ما تلاحظوا بدا تيطلق المرق ديالو، يعني راه بدا تيطيب. تنديروا شويه ديال الزيت، تندير ديك الفلافل اللي سبق لي وقطعتهم طريفات صغار،
يتشحروا حتى هما على نار متوسطه حتى تتنزل الفلفله. من بعد تنضيفوا الشامبينيون معلب اللي سبق لينا وقطعناه طريفات صغار. تنشحروا الكل. بالنسبه للشامبينيون نوار، من بعد ما رطبناه في نار اللي هي غليانه، عفوا بعد ما رطبناه في الماء اللي هو غليان، تنقطعوه بنفس الطريقه اللي قطعنا بها الفطر المعلب. تنضيفوه على باقي المكونات. تنخلطوا العناصر كامله مزيان، تنخليوها تشحر. من بعد تنضيف معلقه كبيره ديال الشرموله، تنخلطها مزيان مع العناصر اللي عندنا. وفي الاخير تنضيف الليمون مصير مقطع طريفات صغار. ممكن تستعملوا الكورنيشون مقطع صغار، تيعطي مذاق زوين، ديك الحموضه البسطيله ديالنا. هذه الشعريه من بعد ما شربت لينا الماء كامل اللي درناها فيه، غادي نقطعوها قطع صغيره. في نفس المقله هذا الماء اللي صفيناه من القمرون من الكالامار نضعوه على نار. درنا الصوجه، 2 معالق ديال زيت العود، 2 معالق كبار ديال الشرموله، وضماد البنه ديال الحوت، معلقه كبيره ديال مركز الطماطم. غادي نخلطوا الكل ونخليه تيغلى فوق نار متوسطه حتى تيبدا الخليط ديالنا تلاحظوا بدا تيعقد. ديال الصوص ديالنا من بعد ما بدات تتغلى كيف ما تلاحظوا بدات تتقل. غادي نجمعوا دابا المكونات، غادي نخلطوهم كاملين، دوك الفلافل مع الشامبينيون ضفتهم على الشعريه وغادي نخلطهم مزيان. وغادي نضيف الصوص بعد ما خليناها بردت مزيان، تتجي رائعه، مذاق زوين. تنخلطوا جميع العناصر مزيان حتى تتلبس لنا الشعريه بديك الصوص. في هذه المرحله هذه ممكن نزيدوا 2 معالق كبار ديال المعدنوس ومعلقه ديال الهريسه او 2، يعني حسب الذوق اللي تيبغي الحروره. بطبيعه الحال بالنسبه للملحه احنا تنخلطوا، احنا تنذوقوا، كل واحد حسب الذوق ديالو. غادي نخلطو مزيان كيف ما تلاحظوا. من بعد ما خلطنا الشعريه مع لاصوص مزيان غادي نضيفو شويه ديال الحوت للشعريه نخلطوه معاها. من بعد ما نقيناه وقطعناه طريفات صغار غادي نخلطوه باش يدخل في وسط الشعريه. بالنسبه للفرماج الحمر غادي ناخذ 2 الاشرطه، غادي نقطعوهم طريفات صغار او مربعات وغادي نخليوهم للتزيين.
والطرف الاخر غادي نحكوه على شكل طولي كيف ما تلاحظوا على هذا الشكل هذا. غادي ناخذوا الطبسيل اللي غادي نقدموا فيه، غادي نقادوا الورقه في الجناب ديالها، تلاحظوا معايا مزيان هاد الطريقه. هنا استعملت الورقه ديال البخار كيف ما تلاحظوا شفافه تتساعد في الخدمه. غادي نخدم الزيت فقط، ندهنو يدينا بالزيت، تنطلقوا الورقه على الجوانب كاملين. من بعد غادي ندير وحده في الوسط باش تمثل لينا القاعده ديال البسطيله. من بعد غادي نضيف الشعريه، غادي من بعد ما ضفت الشعريه على الورقه اللي استفنا غادي نقادها بالتساوي من الجناب وعلى شكل دائري. ومن بعد غادي نضيف الحوت اللي بقى لينا كامل في الوجه ديال البسطيله، وتنقادو على الجناب وعلى الوسط بهذه الطريقه هذه كيف ما تلاحظوا. من بعد غادي ندردرو ديك الفرماج الاحمر اللي حكينا، وغادي نخليو شويه للتزيين. غادي نبداو نلفوا الجوانب ديال البسطيله كيف ما تلاحظوا في الفيديو. ومن بعد غادي نديرو لها واحد الورقه من الفوق، وغادي نبداو نلمطوها من الجوانب. نبداو نلمطوها بهذه الطريقه هذه من الجناب، وحنا في نفس الوقت تندهنو بالزيت واللي مخلطينه مع الهريسه. تنغلفوا الجوانب كاملين بالورقه ديال البسطيله كيف ما تلاحظوا.
تنبداو نضغطوا عليها بهذا الشكل هذا، وحنا تنقادو على شكل دائري. تندهنها كامله بالزيت اللي مخلطينه مع الهريسه. ومن بعد غادي نقلبها باش نقاد الجهه التحتانيه باش ما تبقالناش ديك الورقه هكاك تجي معجنه. كيف ما تلاحظوا راني قلبتها في الطاوه اللي غادي تدخل الفران. غادي نقاد الجوانب بنفس الطريقه الاولى. تنطلقوا ديك الورقه اللي في الجوانب باش ما تجيناش معجنه في الطياب. وغادي ندير 2 وريقات باش نغطيو دوك العيوب اللي في الجوانب. كيف ما تلاحظوا في الفيديو. وغادي ندهنوها مزيان بديك الزيت والهريسه. تعطي الهريسه يعني تعطي مذاق زوين للورقه، في نفس الوقت يعطيو لون زوين. تنقرصوها بهذا الشكل هذا، وحنا تنقادو الجوانب. من بعد غادي نثقبها بواحد كيردون ديال الخشب، وغادي ندخلها للفران طيب على نار مهيله. كيف ما تلاحظوا وضعتها من الفوق والنار من تحت منها